السلام عليكم الشيرات، مرحبا بكم في قناتكم مطبخ الهام الوهرانيه. ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يلقاكم كاع في صحة جيدة. شيرات، انا خارجه انا وبنتي، ابغينا نقلعوا الضيقه، نبدلوا شوية و en même temps قلت ندي خواتاتي معايا شوية تشوفوا بعينيكم وتحوسوا معنا. من رانا خارجين نفطروا، en même temps رانا رايحين Le Bleu Blanc. ها رانا دروك وصلنا، رانا في ال restaurant تاع باب الحاره، باب الحارة مارافال. ايوا هذه هي الشيرات، ما خرجناش بكري. المهم زعما هذا جديد اللي حلوة صافي بالك واحد عام هكا au maximum تاع مارافال، وحلوه عام واه même pas بالك. هاي هذه هي، راني انا وبنتي، voilà. هذا هو شباب en tous les cas. هذا par rapport تاع شتو تاع العقيد غير يدو غير à emporter، وكان تاع centre-ville هذاك قديم، بصح هذا حلوة جديد. ايوا هذه هي الشيرات، راكم معنا. هذه كوموندينا هذه مقبله سورية تاع السويره، عيطوا لها مزه، كاين في الكبيرة وكاين في الصغيرة. وك غير شوفوا غير كروشنا كبار ناكلوا بعينينا، بصح كي جات للصح والله ماكلينا كيما بنتي ما كلات والو. هيا معليش، جبنا معنا à emporter. المهم هذا مقبله سوريه، هذه شابه زعما، هذه فيها le goût شباب. يديروا فيها الحمص، الدنجال، ها راهي الفلفله كي تشكشوكه تاعنا، بصح يديروا فيها هما يديروا دبس الرمان، الكرومب، اللبنة تاعهم. وهادو c'est les plats. هذا crispy كومونديته بنتي، tenders crispy دجاج، وانا كومونديت هذا شاورما عربي. هذه هي، غير قلت لك ناكلو بعينينا وصاي نسخفو، ما كي جات للصح والله ما كليناش. زعما انا كليت شوية بصح بنتي لا. راكم تعرفوا الشيره تاع دروك، l'appétit كاع ما كاش. هذه هي الشيرات، المهم اخرجنا شوية بدلنا. ودروك الشيرات جبتكم معايا تضربوا دوره معانا في Bleu Blanc مارافال، toujours رانا في مارافال. المهم هادو هما يديروا les promotions شابين شيرات، en tous les cas les prix عندهم شابين. كيما هنا المقالي bon prix، ماشي publicité ولا شيرات، غير انا نشري عليهم، زعما يعجبوني les prix تاع toujours عندهم les promotions في la vaisselle، في المواعين. ما عليا، انا بروحي نسكن في مارافال، الشيرات قراب ليا، زعما toujours les prix تاع la vaisselle عندهم علامة. المهم هادو هما، شوفوا المقالي تاني راهم دايرينهم bon prix، les casseroles، شوفوا المهم كاع la vaisselle ولا les ماشي l'électroménager، les robots، tout ce qui est robot، هادو les mixeurs وهادو عندهم bon prix. هادو طواجين، سيت نصور لكم كاع chaque article، كل زعما كل حاجة مع le prix تاعها. كيما هادو les sauteuses 2500، هادو تاني شابين شابين، صوالح شابين زعما 2750 هادو. ولا هادو تاني، واه تاني sauteuse مقلب البلاع هاكا شابين هادو. وتاني هادو طواجين، هادو شوفوا كي شابين هادو، علامة، même la couleur تاعهم شابه، واه شابين هادو. هادو normalement 2700، واه 2700. هذه هي الشيرات، هذه هي، جيت نضرب دوره. راكم عارفين حنا النساء نموتوا على المواعين، العشق الابدي تاعنا هو المواعين. هذه هي، وهادو c'est des batteries تاع الطواجين من الكبير للصغير. هيا هذه هي الشيرات، المهم جبتكم هادو هما هادو اللي يديروا فيهم les promotions، les prix je pense انا على حسب ما شفت les prix عندهم هما c'est normalement c'est les meilleurs في ال prix تاع هادو، tout ce qui est هادو ال air fryer، les mixeurs، les hachoirs، زعما tout le temps عندهم les promotions. هذا ال panineuse. هذه هي الشيرات، المهم خرجت خواتاتي معايا ضربوا دورة، تكون عندكم une idée اللي بالك hors ولاية يبغوا يجوا، يبغوا يشوفوا شكاين، كي يجوا نيشان معولين يشرو صوالحهم ولا. المهم هذه هي الشيرات، نتلاقاو مع فيديو واحد اخر ان شاء الله. نخليكم شوفوا اي فرجه ممتعة الشيرات. هذه هي الشيرات، وراني وليت لكم. على بالي بلي الفيديو شوية طويل، c'est normal، parce que علاه بغيت نوري لكم غير بالتفصيل كيما نقولوا chaque article، وسييت نوري لكم ال prix معاه، زعما كلي ديتكم معايا كاع، راكم معايا ورانا نحوسوا في رحبه ورانا نشوفوا كيما نقولوا article ب article، قطعه بقطعه، كل حاجه، surtout la vaisselle. الشيرات نبغوها، يكذب عليك ما كاش كاع المراة اللي ما تبغيش la vaisselle وما تبغيش المواعين. الشيرات المواعين هو العشق الابدي تاعنا حنا النساء. هذه هي الشيرات، عليها درت لكم ديك الموسيقى en même temps راكم تسمعوا فيها، وهذيك موسيقى هادئه، musique douce، واحد هكا يتكالما، يسمع راه يتفرج و en même temps يتكالما في ال moral تاعه. هذه هي الشيرات، قلت لكم راني في هنا في ال troisième étage تاع Bleu Blanc. هاد troisième étage فيه غير la vaisselle، فيه غير المواعين. راني وريت لكم، دروك رانا في الجهة تاع البلاستيك، وكل شيء عندهم شباب، كل شيء عندهم شباب، زعما تشوفي دي تنسايدي شوالا. الشيرات تبكي غير على دراهمك. كيما هذا ال rayon تاع البلاستيك هنا، هذوك اللي الرحي تاع بكري، كلشي كاين، ال moderne كاين، الجديد كاين، الصوالح القدم كاين. هادو les cocottes تاني شابين، عجبوني les cocottes شابين، هاد الكيكوطات شابين، كل وحده والسعة تاعها شحال ترفد و le prix تاعها. هذه هي. وضربك هادو تاني toujours تاني زايدين دايرين هادو les panineuses، وهادو تاني عجبوني بزاف، هادو تاع البومبو، تاع الخشب، هادو شابين شابين. شوفوا الشيرات على حسب كاع les formes، الكبيرة الصغيره، شوفوا مدورين، هادو جايين في المستطيل، شابين شابين شيرات ولا كلشي شباب. هادو السلل، السلل تاع الخبز، هادو تاع كي يقول لك تاع هذيك حوجيانه تلفت لي. مهم هادو تاع الاخر، تاع الحلفه ولا تاع، bon، l'essentiel هادو تاني سلل تاع الخبز، ça dépend تبغوا ديروا فيهم. هادو تاني شوفوا كي شابين، جايين تاع tissu جايين. والله لا زعما المواعين يغووا شيرات، والله لا يغوي يغيروا وك زعما المواعين اللي عندنا في الدار، ومين تخرجي تحسبي ما خليتيش موراك طبسي ولا كاس في الدار والو، كل شي يبان لك وكل شي يغيرك كل شيء. انا بعدا غرفيه تاليه، طبسي تالي، كل شيء غير. ايوا الشيرات الله المستعان. المهم هذه نصحنا، هذا هو. هادو تاني les prix تاعهم انا بانوا لي raisonnables. وهادو شوفوا، شفتوا هذيك الرحى اللي نوريها لكم، قلت لكم راهي عندي من بكري ونرحى نطحن فيها البصل وكاع، كاينه هذيك الاولى وهذه الزوجه، شوفوا يدوية manuelle غير بيدك، هادو تاني ملاح الشيرات. هذه هي الشيرات، الفيديو تاعنا وصل la fin، نتمنى يكون عجبكم ونال الرضا تاعكم. نتلاقاو مع فيديو اخر ان شاء الله ووصفات واحد اخرين ولا تحويسه ولا ça dépend، كل نهار وكيفاه. اي الشيرات ما تنساونيش ال like، الاشتراك، فيديو شباب كي سمحوا لي، commentaire شباب كيفكم. مع السلامه.